فلسطين ممنوع تعيش. قالوا لك اسكت ما تحكيش، انت خلقت للتلطيش، للحواجز للمعابر للتفتيش. كتبوا عجبينك ينداس من الضابط للشويش، فلسطيني قالوا لك ممنوع تعيش. فلسطيني ممنوع الثور ومش مسموح تكون مقهور. اياك تطالب بحقك، اوعى بيوم تشوف النور. ممنوع تجدد هوية، ممنوع تجدد باسبور. فلسطيني وبدك تتعلم، هاي الشغلة ضد الدستور. فلسطيني لازم تتألم من دون ما يشوفك دكتور. فلسطيني ممنوع تتظلم ولا يطلع بجناحك ريش. فلسطيني ممنوع تعيش. فلسطيني بكل المطارات، فلسطيني بكل المطارات اسمك بالأحمر مكتوب، وعشباك مصلحة الجوازات كتبوا عجبينك مطلوب. لازم تتوقف ساعات مذنب أو من دون ذنوب، ويتوجه لك اتهامات بأنك سبب كل حروب، كأنه بسببك الحق مات والعدل بأرضك مصلوب، وكأنك سبب كل النكسات وكل أزمات الشعوب، وكأنه بسببك مجرم فات عجنين بلحظة الغروب، ودبح صبيان وبنات وعجز على أمر مغلوب. مع إنه الحقيقة أنا اللي بالدنيا ضحية، عملتوني مادة للغنى وقضية اللي ما عنده قضية. أنا اللي راسي ما انحنى بوجه الريح القوية، أنا اللي شعبي صمد بالضفة وبالرشيدية، أنا اللي شعبي انتفض وبحجر حارة بدورية. واليوم وبكرة وللأبد عندنا كلمة واحدة هي فلسطين عربية، ورح تبقى عربية ورح ترجع عربية.